السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه حبايبي؟ وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. وعايزة اشكركم كمان عن العدد الكبير اللي وصلتوني ليه بالنسبة للفيديو بتاع جولة في مدينتي. وكان العدد ما شاء الله عليه حلو، والتفاعل كان جميل جدا على الفيديو. يا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. والنهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض ريفيو عن الغسالة اللي موجودة عندي. الغسالة هقول لكم عن ازاي نظام تشغيلها، ازاي بنضفها، مميزاتها ايه، هي فيها عيوب ولا لا. ويا ريت تتابعوا معايا لاخر الفيديو، لان انا هعمل لكم طبخه جميله. هي مش فيديوهاتي عموما يا جماعه مش عايزاكم تاخدوها على انها تعليميه. انا ما بعلمش طبيخ. هو الفكرة كلها ان انتوا بحبكم تشاركوني الاكلات بتاعتي، يومي نظامي ايه في المطبخ، مش اكتر من كده. انا عارفة ان كلكم طبعا بتطبخوا احسن مني وبتعرضوا الاكل بطريقة احسن مني. انا بجتهد بس في بيتي عشان ارضي جوزي وارضي ولادي، واقدر اقدم لهم الاكلات اللي انا بعملها بصورة كويسة، يعني علشان ما ضيعش تعبي في الطبخة بتقديمها اي كلام. فده اللي انا بحب اوصله دايما، ان الست مهما تعبت في المطبخ بتضيع كل تعبها ان هي بتقدم الاكل بطريقة عادية، بطريقة تقليدية. فلا، انا مش حابة كده. انا كنت دايما حابة، ومن يوم ما اتجوزت وانا حابة دايما طبيخي يكون كويس. دي حاجة. الحاجة التانية أقدمه بشكل كويس يفتح النفس، لأن طبعا انتوا عارفين العين بتاكل قبل بتاكل قبل البق. حبيت دايما ان انا اقدم اكلي بطريقه كويسه من ولادي وهم صغيرين، وهم متعودين طريقه الاكل وطريقه التقديم دي. فانا حبيت اشارككم حاجه زي كده. والموضوع مش موضوع تعليمي خالص، ولا اني انا طالعه اعلمكم ولا اعلم حد. اكيد في ناس كتير بتطبخ احسن مني وافضل مني، وانا لسه بتعلم. يعني انا لسه في حاجات كتيره بتعلمها. الموضوع كله في ان حبيت ان انتوا تشاركوني، مش اكتر من كده. تابعوني لاخر الحلقه، هنعمل اكله جميله هتحبوها. والموضوع كله تشجيعي، لان في بنات وفي ستات بتبقى مكسله تقوم تطبخ، بتطلب اكل ديليفري. لا، انا بحس ان فيديوهاتي ممكن ولو 1% بس تديكوا تشجيع، ولو 1% ان انتوا تقوموا تطبخوا معايا وتخشوا المطبخ وما تكسلوش كده. يعني ديت نواياي من تقديم فيديوهاتي. ويا رب الفيديو يعجبكم. طبعا هتتابعوني لاخر الفيديو علشان هنشوف هنطبخ مع بعض ايه النهارده وهنقدمه ازاي. ويا رب الفيديو يكون خفيف عليكم يعجبكم. وقولوا لي رايكم في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والشير يا جماعه. ادعموني علشان اقدر اقدم لكم فيديوهات اكتر واكتر. ويا رب اكون عند حسن ظنكم يا رب. دلوقتي دي الغساله بتاعتي اللي انا هبدا اعمل لكم ريفيو عليها. طبعا زي ما انتم شايفين الغساله LG، هي عاملة 14 كيلو غسيل و8 كيلو تجفيف. تمام. بالنسبة للغسالة هي هنا سمارت سينك، اقدر اشغلها عن طريق التليفون. تمام. دي برضو ميزة من مميزات الغسالة. وده 6 موشن، بيديني 6 حركات للحلة. يعني ايه 6 حركات للحلة؟ يعني بيديني احتكاك للملابس مع المية اكتر، فده بيزود جودة نظافة عالية، بيزود جودة النظافة بتاعة الغسيل. تمام. اول حاجة هنعرفها بالنسبة للدرج المسحوق. ده بيبقى الدرج المسحوق الطويل ده بيبقى للغسلة الأساسية، وده الصغير للغسلة الإضافية، وده طبعا درج المعطر أو المنعم، على حسب ما هنستعمل بقى معطر أو منعم. تمام. طبعا الدرج ده بيتشال يتغسل بعد كل غسلة أو غسلتين. ودي الطريقة بتاعته، واحنا بنشيله يتشال كده وبيتغسل اهو
وبنرجع بعد ما نغسله بنركبه تاني برضو بنفس الطريقة، بنركبه تاني كده بنفس الطريقة. وده بالنسبة لدول المسحوق. بنيجي هنا بنعمل، هي كانت سارجة، بنيجي هنا بنشغل الباور بتاع الغسالة. بالنسبة للباور الغسالة انا عندي برامج كتير اهي حوالين الزرار بتاع التشغيل. عندي اول برنامج القطن، وده سواء ملابس ملونة او ملابس بيضة، بس المهم يكون الماتيريال بتاعها بيبقى قطن. البيبي كير، عندي برنامج البيبي كير، وعندي برنامج غسيل الصحي، ده لو في حالة صحية في البيت او حاجة بيعقم الغسيل بطريقة معينة. في السبورت وير، الملابس الرياضية طبعا علشان بتبقى من ماتيريال، مصنوع من ماتيريال معين، طبعا انتوا عارفين الملابس الرياضية فبتبقى محتاجة برنامج خاص. في برنامج الصوف، وفي برنامج الريفريش. تمام. الريفريش هنا البرنامج ده بيعمل إعادة إنعاش للغسيل. لو أنا كمان عندي الغسيل متكسر، هو بدخله بدون مسحوق، لما بيخلص البرنامج ده الغسيل بيطلع مكوي من البرنامج ده. تمام. سبيت ووش الغسيل السريع، ده بيبقى لو انا عندي كمية غسيل كتير. طبعا الغسالة بتديني في التايمر هنا بتاعها بتديني وقت طويل، فانا لو انا عايزة وقت قصير مع كمية الغسيل دي العالية فبضطر اختار البرنامج بتاع السبيد ووش. في لو انا عايزة عندي قطعة واحدة بس من الملابس وعايزة اجففها فبدخلها هنا في البرنامج بتاع سنجل شيرت. بيجفف قطعة واحدة بس من الملابس، وطبعا البرنامج بيكون من غير اي مسحوق. طبعا في برنامج اسمه العناية بالشراشف، ده للمخدات للمفارش. في برنامج طبعا اللحاف، البرنامج ده طبعا عشان الحفة بتبقى ميزانها تقيل فبيبقى لها برنامج مخصوص. وفي شطف ودوران، برنامج الشطف والدوران ده للغسيل اللي هو اوريدي نضيف وانا عايزة بس اشطفه واعصره، فبختار البرنامج ده، وده برضو من غير مسحوق. تمام. وفي برنامج تحميل الدورة الداونلود، دوت برضو شبيه لبرنامج الأقطان. ساعات بس اعمله مكان برنامج الأقطان، نفس البرنامج مشابه ليه برضو. تمام. كده احنا خلصنا البرامج بتاعتنا. طبعا احنا بنحول البرامج اهو، كل برنامج بننزل كده على حسب البرنامج اللي احنا بنستخدمه. وطبعا كل برنامج احنا بنشاور عليه بيدينا هنا تغيير، اديكوا شايفين اهو تغيير في الاوبشنات بتاعت الشاشة التاتش دي، بيغير لي الاوبشنات. طبعا ده اقتراحات الغسالة، اقتراحات البرنامج بتاع الغسالة، انما لو انا عايزة اغير واعدل على الغسالة انا بحملها فوق طاقتها وبغير البرنامج زي ما انا عايزة. تمام. نيجي هنا بقى للشاشة التاتش دي، عندي هنا 4 اختيارات، عندي 4 اوبشنات. عندي البرنامج الغسيل، في برنامج الشطف، في الدوران، في درجة الحرارة. ال4 دول انا بعرف اتحكم فيهم على حسب ما انا شايفه غسيلي ايه، غسيلي شديد الاتساخ، غسيلي خفيف، تقيل، على حسب قطن او مش قطن او ستان، او على حسب انا بختار درجه الحراره، بختار الدوران، بختار الشطف بيبقى كام شطفه. البرنامج الغسيل عندي لايت اللي هو الخفيف جدا، النورمال العادي وده دايما الغسالة بتختارهولي، في الحمولة الأعلى، في البريوش، وفي السوك ده بيبقى اللي هو بيتحط معاه الغسلة الإضافية اللي بيبقى معاها، اللي أنا بحط بقى هنا في البرنامج ده في درج المسحوق بحط المسحوق الإضافي، بحط له غسلة إضافية. تمام.
ده بالنسبة للغسيل. الشطف عندي ممكن اشطف من مرة ل5 مرات. بختار، انا بدوس هنا وبعدل الاختيار بتاعي زي ما انا عايزة بالطريقة دي. عندي برنامج الدوران، دوران الحلة طبعا على حسب ما انا عايزة برضو، وفي درجة الحرارة بختارها عندي من البارد لغاية 95. تمام. طبعا الغسالة بتاعتي بتجفف تجفيف تام 100%. يعني انا ساعات ما بحتاجش انشر نهائي، انا باخد الغسيل مكوي، باخد الغسيل منها مكوي. طبعا ده انا ما بحملهاش فوق طاقتها، ومش كل مره بعمل العمله دي، مش كل مره بختار التجفيف علشان طبعا ما احملهاش فوق طاقتها. انما لو انا تعبانه مش قادره انشر مفيش وقت مضطره، فبختار برنامج التجفيف. فعلا بتطلعه 100% ناشف كأنك جايباه من الدولاب بالظبط. تمام. وقت التجفيف طبعا لما بختار البرنامج دراي اهو. تمام. الغسالة بتقترح عليا ميعاد معين حسب ميزان، لان هي الغسالة الوحيدة بتوزن الغسيل. حسب ميزان الغسيل بتختار هو هيتجفف في قد ايه وقت. فلو انا عايزة اعدل على الغسالة واقلل الوقت ده، انا بروح عند تايم دراي وبغير. يعني لو الغسالة عطياني ساعتين تجفيف او 3 ساعات تجفيف، انا بختار مثلا نص ساعة، ساعة. بقلل الوقت بتاع التجفيف على قد ما اقدر وعلى قد احتياجاتي، فبختار التايم دراي. طبعا الاد ايتم ده في حالة ان انا لو نسيت قطعة او قطعتين غسيل ما حطيتهمش مع الغسيل، والغسالة فعلا بدأت تسحب مية ودارت وبدأت الدورة بتاعتها وانا نسيت، فانا باخد الاد بدوس هنا الاد تايم ده. والغسالة بقى بتعمل ايه ساعتها؟ بتسحب المية كلها اللي موجودة، بتخلي منسوب المية تحت خالص، فبقدر افتح الباب تاني وادخل القطعتين بتوع اللي انا نسيتهم، وببدأ ارجع اقفل الباب وابدأ اشغل الباور اللي هنا ده تاني. وبتبدأ الغسالة بتكمل برنامجها. فالغسالة بصراحة ما فيهاش يعني الغسالة بكلمها وبتكلمني بجد. في حاجتين كمان بالنسبة للأمان بتاع الأطفال، طبعا عشان فيها تاتش وكده، فلو في أطفال أنا ممكن أعمل قفل للغسالة. إزاي؟ أنا بدوس هنا زرارين دول لمدة 3 ثواني بتديني علامة القفل، يبقى أنا كده قفلت كل لوحة المفاتيح بتاعتي بتاعت الغسالة. لو جه طفل ولا حاجة عايز يلعب ما بيعرفش يتصرف في أي حاجة في الغسالة. تمام. طبعا عشان أفك تاني البتاع بدوس عليها 3 دقايق برضو بتتشال. تمام. في برنامج تاني بغسل بيه الغسالة، الغسالة بتغسل نفسها يعني. البرنامج ده انا بدوس على الزرارين دول برضو 3 دقايق. طالما ظهر التي سي ال ده يعني الحوض هيتغسل ويتشطف والغسالة هتظبط الحوض. تمام. بالنسبة لل بالنسبة لو أنا عايزة أغسل الغسالة والحوض وكله بنفسي بقى من غير ما هي تقوم بده، أنا بشغل الغسالة وبسيبها تسحب مية على حتى برنامج القطن العادي، بسيبها تسحب مية. وبعد ما بتسحب وبتبدأ تلف يمين وشمال الحلة، أنا ببدأ باجي هنا بحط إزازة كاملة، إزازة خل كاملة في الحوض ده، وبحط معاها معلقتين ملح ليمون. تمام. وبشغل الغسالة دورة كاملة بتغسل نفسها، وطبعا كل المواسير اللي هنا اللي بتبقى جارية جوه الغسالة بتتغسل، وبيخلص البرنامج وبتكون الغسالة اتغسلت ونضفت نفسها. ودي الغسالة بتاعتي. يا رب يكون الشرح كان كويس وقدرت أدي ولو حتى 10% لأي حد عايز يشتري غسالة. قدرت أديله أوبشن حلو يقدر يختار من خلاله الغسالة. ودي غسالتي. طبعا كان فيها حمولات تانية كتير، فيها حمولة 10 كيلو، فيها حمولة 8 كيلو، في 7 كيلو. أنا اخترت 14 كيلو لأن احنا كنا
يعني قبل ما بنتي تتجوز وقبل ما ابني يسافر كان في 3 أولاد في البيت، وابني رياضي وكان نوادي وجيم، وكان كمية الغسيل بتبقى مهولة، فكنت مختارها 14 كيلو. طبعا دلوقتي ابني سافر والبيت فضى عليا وبنتي اتجوزت، فما فيش غير انا وجوجو وباباها، فطبعا هي الغسالة كده كده بتنفع في جميع الأحوال والحمد لله. ويا رب دايما أكون بقدم لكم حاجات مفيدة وحاجات بتستفادوا منها. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير، واللي ما اشتركش يا جماعة في القناة بتاعتي يشترك، ويا رب تكون قناتي تعجبكم يا رب، واشوفكم في فيديو تاني على ألف خير. تعالوا معايا ونشوف مقاديرنا بتاعت الجمبري، عشان النهاردة انا هعمل جمبري وعايزاكم تشوفوني طريقتي في عمايل الجمبري. انا النهارده معايا جمبري اهو، وانا هسلقه. فطبعا سلق الجمبري بالنسبه لي مش عادي، انا بحط عليه الفلفله الخضراء، تمام، بحط عليه تومه، بحط عليه طماطم شرايح، وبحط عليه بصل شرايح، والجنزبيل مفرومه، تمام. وبحط التوابل بتاعتي، ملح وفلفل وكمون وكاري، تمام. وطبعا كل ده بيبقى في حتة الزبدة دي، تمام. ويلا معايا على البوتاجاز عشان نطبق طبختنا ونطبق حاجتنا على بعض ونشوف بنعمل ايه. طبعا انا ولعت على الحلة بتاعتي. اول ما هنزل اجيب حاجتي بس اقربها مني كده، طبعا يا جماعه انتوا قدامكم خيارين. انا ممكن احط كل التتبيله دي على الجمبري واقلب في الطبق وانزل بيهم في الحله، او لو عندي جريل هنزل بيه على الجريل، ولو عايزه احط في صينيه وادخل على الفرن، كله بيدي نفس الطعم. انا النهارده هنعمله كده، تمام. انا نزلت اهو بالزبده بتاعتي، تمام. هنزل عليهم بالتومه، كله هياخد يعني كل حاجه بتنزل هتاخد تقليبه كده صغيره، مش هعملها خالص، يعني هي تقليبه كده صغيره. وادي البصل ننزل بقى كله من البصل والفلفله الشرايح والطماطم. على فكره دي نص طماطميه بس، انا ما بحبش فيها طماطم كتير، بس الصوص بتاعها بيبقى حلو قوي. دلوقتي هقول لكم على مكون كمان حلو قوي بيدي طعم ونكهه، بيبرز بقى النكهه والطعم بيخليه جميل. دلوقتي انا هنزل الجنزبيل بتاعي اللي فرمته، دلوقتي انا هنزل في التوابل. قلنا معلقه صغيره ملح، فلفل، كمون، كاري، تمام. تقليبه كده بس صغنطوطه خالص اهو. ريحه جميله جدا ما شاء الله. وادي الجمبري بتاعنا، طبعا هنعمل ايه بقى، نقوم مقلبينه كده، خليه على نار متوسطه، ما نعليش عليه النار ونغطي. هو الوقت هيغير لونه وهيبدا يستوي. هقلبه تقليبه تانية، ما بياخدش اكتر من 7 دقايق 10 دقايق، وبقفل عليه على طول على نار متوسطه. وده الجمبري بتاعنا. وزي ما قلت لكم ممكن نعمل نفس العمله دي وندخله في قارب جوه الفرن وما بياخدش برده في الفرن 10 دقايق، وبنطلعه بيبقى برده جميل جدا. بس انا ما حبيتش اعمله كده، خفت الجمبري يعني حجم وسط مش كبير قوي، فخفت يجلد من الفرن من فوق ويدي طبقه كده مش ما بتبقاش ظريفه يعني.
المكون بتاعي اللي قلت لكم عليه ده عصير نص ليمونه، وقطعت ليمونه تانية بحالها كده، قطعتها شرايح ونزلت عليه. طبعا انا كنت قصدي ان انا احطها في اخر غلوه، علشان الليمون لما بيغلي كتير مع الجمبري ما بيبقاش طعمه ظريف. فهو كده في اخر غلوه هياخد برده دقيقه كده او دقيقتين مع الجمبري، هيديله طعم وريحه ونكهه زياده برده، هيعزز الطعم، هيبقى طعمه في منتهى الجمال. اديكوا شايفين يا جماعه، ما اقرب لكم بس كده، ده لون الجمبري بتاعنا اهوت. شرايح الليمون بدأت تطلع ريحة اهيت ما شاء الله، وانا موطية عليه العين. طبعا دقيقتين كده وهطفي عليه. وادي الجمبري بتاعنا اهو يا جماعة كده. انا هقفل عليه دلوقتي، تمام خلاص. هقدمه لكم وهخرجه من الحلة ونشوف هنقدمه ازاي. ودي طريقة تقديمنا للجمبري بتاعنا اهو. انا خرجته واستوى خلاص وقدمته بالطريقة دي. قدمت معاه رز، وده المخلل بتاعنا، ودي الطريقة اللي انا بقدم بيها الجمبري بتاعي. يا رب تكون عجبتكم. انا عارفة ان كلكم ما شاء الله عليكم في الجمبري تمام، وبتعرفوا تطبخوا احسن مني، واكيد عندكم طرق احسن مني، بس هو الامر كله ان انا حبيت اشارككم اليوم بتاعي النهاردة، واصور لكم انا بعمله ازاي ما اكون على السريع كده. حبيت تشاركوني الحلقة النهاردة. يا رب تكون عجبتكم، ويا رب الاكل يكون عجبكم ويكون سهل ان شاء الله.